يسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار متكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق والفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكيم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الحكيم الودود مجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الأمين المبدي المعيد الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المؤخر واللاهر الظاهر الباطن والمطهر البر التواب المنتقم غفور رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط جامع غني مغني مانع الضر النافع النور الهادي البديع بارئ وارث الرشيد الصبور ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.